الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بشريات العودة بإذن الله تعالى في الخرطوم قربت، وإن شاء الله قريب الخرطوم تكون خالية تماما من الجنجويد، وإن شاء الله يتم دحر التمرد تماما، وإن شاء الله الكمائن التي وقعت فيها الدعم السريع إن شاء الله حتقضي عليها بإذن الله تعالى. عاد الناس كلها محتارة كيف بشريات عودة، والناس لسه الناس الدعم السريع بيحارب في الجزيرة. بشريات العودة والله العظيم كل يوم الدعم السريع بينسحب من الخرطوم بكميات غير طبيعية. الناس بيقول لك جبل أولياء والمناطق دي، لكن والله قاعد ينسحب بكميات. هسه بجبل أولياء بينسحب، قاعد بينسحب بالكوبري حق الجبل، بيخش بجهة الجزيرة، وقاعد ينسحب بكميات غير طبيعية، بيمشي هناك. وإن شاء الله نهاية التمرد بتكون في الجزيرة بإذن الله تعالى. والله أكبر ولا نامت أعين الجوانا. دعواتكم، وإن شاء الله قواتنا المسلحة منتصرة على الخونة والعملاء، وإن شاء الله النصر قادم بإذن الله تعالى. كثر من الدعوات، وإن شاء الله النصر آتي للقوات المسلحة السودانية. لأنه كم أنا هسي أنا كمان بشاهد ناس كثيرة جدا من الخرطوم بيخشوا علي في الخاص بيقولوا لي الدعم السريع بيشوفوا تجمعات كثيرة جدا بتأثيرات والجنود، وغادروا المناطق في شرق النيل وفي توتي وفي بحري وفي الخرطوم، في الكلاكلات، في جبل أولياء. المناطق دي كلها قاعد تنسحب منها الدعم السريع. حينسحبوا يعني حيمشوا وين؟ حيمشوا اكيد حيمشوا السماء ذات البروج باذن الله تعالى، والجيش ان شاء الله صاحي لهم، والطيران ان شاء الله صاحي لهم، وشغال جغم جغم فيهم باذن الله تعالى. حتكون ان شاء الله الجزيرة مقبره الجنجويد، وسنار مقبره الجنجويد، وسينجا مقبره الجنجويد باذن الله تعالى. كثروا من الدعوات والنصر آتي باذن الله تعالى. الله اكبر، الله اكبر، لا نامت اعين الجبانه، نصر من الله وفتح قريب.